واخيرا وصلت موظفتي الجديدة من تركيا من بعد طول انتظار. وهسه اعرفكم على موظفتي الجديدة. مثل ما تشوفون، ترى موظفتي الجديدة اريد لها اسم حلو يلوق لها، فاعطوني اسماء، كتبوا لي بالتعليقات شو اسميها. هسه راح افتحها وابدي اشد بيها، مع العلم ما عندي اي خبرة بالشد بصراحة، بس نشوف. هذا stand طبعا stainless steel، نشوف شلون راح نركب. واحنا مش طببة بويتها، راح اخليه على المفرش عم تصير شوية ديكور حلو. وهنا استعنيت بابني الكبير لأن بعد ما أقدر، تعبت. يسلموا. تدلل. وطبعا خليت هذا اللوجو أنا سويته، شنو رأيكم بيه؟ وهسه بعد نضيف لها ديكور بسيط وحلو عم تصير الزاوية كلش حلوة. شلوني؟ هي عم تقول لي okay، تقول لي كل شي تمام. طبعا هاي حاليا، بعدين تذكرين. شنو رأيكم؟ كتبوا لي بالتعليقات ولا تنسون اعطوني اسم إلها. يلا سترككم بحفظ الرحمن، bye bye.